Hey tout le monde, j'espère que راكم كامل بخير وعلى خير. انا ça va الحمد لله. اليوم جيت وجبت لكم une nouvelle vidéo اللي هي مشترياتي لشهر رمضان. كيما على بالنا وقرب رمضان، ان شاء الله يلقانا كامل حيين ماشي ميتين، وربي يقدرنا باش نصوموه على طاعته ان شاء الله. قبل ما نبدا لكم la vidéo ونوريو لكم عفوا شريت وكامل وين راح نقول لكم les prix وين و est-ce que les prix raisonnables ولا non. ما تنساوش قبل ما تبدا la vidéo ديروا لي j'aime و abonnez وتبارطاجيو مع اصحابكم اذا عجبت لكم la vidéo bien sûr، و surtout ما تنساوش تكتبوا لي في les commentaires واش عجبكم في المواعن اللي انا شريتهم. Alors قبل ما alors plutôt اول حاجة شريتها كنا شرينا هادو les verrines ولا الكيسان اللي احنا شخصيا راح نديرو بهم زعما les salades، ثاني زعما حوايج هكا salade نقدروا نديرو به الحميص ولا فلفل، حنا القبايل نقولوا فلفل وكامل، وثاني نقدروا زعما نديرو بهم تحليات وكامل. Alors هذوك كنا شريناهم 6 ب95,000. Voilà، اللي تاع بجاية حابين يشري ولا كنا شريناهم عند اسبيرونزا، ما قعدوش عندها بزاف، mais كاين ثاني اللي عندهم les couleurs هذوك اللي جايين زعما لتحت روج وكامل. وثاني شي شرينا هذو الكيسان تاع الماء، بصح كنا حنا نحوسو زعما نلقاو les simples وكامل ما لقيناش، ما باش بالك مازال ما دخلوش ولا كنا نلقاو بصح بزاف غاليين. بكم كنا نروحو نشوفو المواعن تتخلع les prix هذو كيفاش طالعين وكامل. Alors هادو قلنا نجيبوهم نشربو بهم الماء يوميا، و bien sûr ان شاء الله راح نزيد نخرج نشري، بالك نزيد نديرلكم deuxième vidéo تاع مشتريات، ولا bien sûr ندخلها في كاش فيديو واحدة اخرى. Alors هادو كنا شرينا 3 ب55,000 واقيلا، ولا 3 ب45,000، ما شفيتش واحد فيهم. Toute façon بزاف شابين كيما راكم تشوفوا déjà في la vidéo باين شابين. Alors هنا لقيت لكم la page تاعهم تاع انستغرام اللي حابين يدخلوا يشوفوا كامل. Alors كيما راكم تشوفوا مازلنا باك نزيدو نشريو la carafe كيما هذيك ونحطوهم للماء تاع كل يوم. ثالث حاجة اللي كنا شريناها، شرينا هذا تاع salle de bain حاشاكم، اللي نحطو به الصابون liquide و les brosses à dents كامل. Alors هذه شريناها عند اسبيرونزا كيما انا راني نوريها لكم، شريناها 400 je pense وحاجه، toute façon راهي تبان في la vidéo. هذه بزاف شابه، شوفوا déjà les couleurs وكامل. حنا دارنا زعما عندنا style هذاك تاع le bois وكامل اللي يجي شباب et tout. شرينا هادو كاينين في la boutique تاع اسبيرونزا، كاينين بزاف les modèles. شخصيا ننصحكم تدخلوا la page تاعهم وتشوفوا les modèles اللي عندهم، parce que عندهم des modèles بزاف شابين. ما باش est-ce que يديروا livraison ولايات واحد اخرين وكامل، بصح حنا في بجاية معروفة اسبيرونزا. كيما راكم تشوفوا هنا وين زعما تحطوا الصابون وكامل. على واش حبيت نهضر لكم؟ Alors حبيت نقول لكم على les prix excessifs، بالكم بزاف بزاف غاليين المواعن، ما بيش parce que جاي رمضان ولا حاجة كيما هكا، بصح بزاف غاليين. Alors كيما راكم تشوفوا كنا شريناهم 245,000 او بان لي ال prix وقلتها لكم. Alors هذو كنا شريناهم كيما قلت لكم من عند اسبيرونزا. دوكا صوالح اللي راح نوريه لكم شريناهم من عند هذاك اللي في بجاية يبيع كلشي ب10,000، عفوا في les 300 normalement اللي تاع بجاية كامل يعرفوه، ماشي علي بابا، هذيك اللي جاي مع l'arrêt، ما بيش كان عنده une page وكامل. المهم كنا شرينا هذو تاع الحطب، par exemple هذو تقدروا تحطوا بهم les soufflés، تحطوا بهم البوراك، تحطوا بهم les mini pizzas وكامل. ثاني السهرة تقدروا تحطوا بهم زعما قلب اللوز وكامل صوالح اللي تقدروا عليه. Alors هذو كنا شريناهم واحد 10,000، هذا spécial مكسرات وكامل. هذاك تاع هذاك اللي تشوفوه فيهم هذو شريناهم 10,000 الواحد. بصح هذا المدور اللي فيه بزاف حنا حنديرو زعما كي نعودو حنا نديرو سهرة وكامل نحطو فيه، كنا شريناه 20,000. Alors هذا اخر شي شريته بزاف بزاف شباب كما راكم تشوفوا في la photo. كنت شريته من عند واحدة في الانستغرام، façon دخلوا الانستغرام parce que تما راح نبارطاجي معكم la page ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا مخدوم باللوح، بزاف شباب. ال thème تاع رمضان. وهنا les chiffres، زعما كل ما نصومو اليوم الاول ديري واحد، الزوج تبدلي وكامل وتحطي في la déco bien sûr مع الطابله يجي بزاف شباب. Alors هاد le prix تاعه plutôt، عفوا، كنت شريته 100,000. بالنسبة ليا c'est un prix raisonnable، و تما قادر نلقاوه في حوانت واحد اخرين غالي. المهم انا ان شاء الله مازالني حابة نزيد نشري des trucs وكامل، كي نزيد نشري نزيد ن partager معاكم. Alors كيما يقولوا وصلنا la fin تاع la vidéo. ولا عجبت لكم la vidéo تاعي، ما تنساوش bien sûr ديروا لي j'aime و abonnez وتجيو الانستغرام، parce que تما كاني partager معاكم يومياتي. Alors انا ما عليا غير نقول لكم سلام.